Bonjour, chers étudiants et chères étudiantes. إن شاء الله في هذه الفيديو غادي نحاولوا ما أمكن نسلطوا الضوء على واحد مكون أساسي من مكونات علوم الاقتصاد اللي هي لا GRH la gestion des ressources humaines. غنهضروا إن شاء الله على l'analyse des postes comme étant un outil très efficace au sein d'une entreprise au niveau de la GRH. إذا نبدأ l'analyse des postes. L'auteur part par donner une définition exhaustive du terme. Donc, le terme d'analyse du poste, l'analyse des postes est un processus. Mais quand on le processus, c'est un ensemble d'étapes. هي مجموعة من المراحل وتسلسل permettant de décrire les divers composants d'un poste. تمكننا من وصف مختلف مكونات واحد البوست معين. إذا l'analyse des postes c'est un processus. Ne permet de faire quoi? Ne permet de faire la description des divers composants d'un poste. شني هما لي composants ديال لا poste هما طبعا اللي غادي نشوفوا ان شاء الله. اذا لي تاش كيحاول ما امكن يوصفنا لي تاش المهام، كيحاول ما امكن يوصفنا لي ريسبونسابيلتي المسؤوليات، كيحاول يوصفنا لو كونتكست دو ترافاي السياق ديال الخدمه، لي زابتيتود السلوكات المؤهلات اي لي كومبورتمون روكي والسلوكات او اللي خصك ديجا تكون عارفه ولا تكون مكتسبه. الوغ لاناليز دو بوست ديكري. اذا بخلاصه لاناليز دو بوست كتوصفنا شنو كتوصفنا لو بوست، يعني كتوصفنا داك لو بوست اللي غادي تخدم فيه، وايضا لو بروفي، وايضا البروفي داك الشخص اللي غادي يخدم في داك البوست. يعني ان لاناليز دو بوست ما كتوصفش على البوست بوحديتو، كتوصف لي حتى المؤهلات والسلوكات والتجارب وداك الشيء اللي خص يكون عند داك الشخص اللي ديجا غادي يكون مكلف بداك البوست المعين. إذن l'analyse du poste relève à la fois de la fonction GRH mais aussi de la fonction d'organisation de l'entreprise. إذا لاحظتوا l'analyse du poste ما مرتبطاش فقط بلا فونكسيون جي ار اش لا جيستيون دي ريسورس هيومان، ولكن مرتبطه اصلا ايضا بالاداره، باداره الشركه. لا فونكسيون لاناليز دو بوست ما مرتبطاش فقط ب لا جيستيون دي ريسورس هيومان فقط، ولكن مرتبطه بالاداره برمتها. علاش؟ لان تصف لنا جميع لي بوست ديال الشركه، جميع لي بوست ديال الشركه، حتى البوست ديال الكونطابل، حتى البوست ديال لو ديريكتور فينونسي، حتى البوست ديال لو ديريكتور جينيرال. اذا لاحظتي لاناليز دي بوست كتوصفنا لي بوست الشركه كامله. اذا ما مرتبطاش فقط بلا جي ار اش، ولكن مرتبطه بالادمينستراسيون كامله. اذا لا ديسكريبسيون دي بوست بيرمي à la fonction organisation، كتمكن لا فونكسيون ادمينستراسيون اللي هي الاداره العامه للشركه à traiter et d'évaluer les éléments suivants، أنها تعالج وتقيم العناصر التالية: لا ستركتور اورغانيزاسيونيل، البنية التنظيمية للشركة، واش صالحة لنا ولا ماشي صالحة لنا. لا ستركتور دو بوست، البنية ديال داك البوست. لو نيفو دوتوريتي، مستوى السلطة داك البوست، يعني داك السيد اللي غادي يكون في داك البوست شكون مسؤول عليه وهو على من مسؤول. لو دومين دو لا ريسبونسابيلتي، المسؤولية. لي نورم دو روندومون، ملي كنقولوا داك البوست المعين شنو هما المعايير ديال المردوديه ديالو، فوقاش غنقولوا بانه خدم مزيان وفوقاش ما غنكونوش غنقولوا بانه ما خدمش مزيان. غيكون كمثال ديريكتور فينونسيير ولا يكون كونطابل اكسيتيرا، فوقاش نقولوا بان راه عمل لو روندومون، فوقاش ما نقولوا بانه ما عملش لو روندومون. هادشي كامل شكون اللي كيعطينا لا فونكسيون اللي اسمها لاناليز دي بوست. كيوصفنا كذلك لي بوزوان اون افيكتيف اون كونتيتي اي اون كاليتي، كيوصفنا الحاجيات ديالنا للعمال سواء كميا ولا كيفيا، سواء شحال خصنا وفي نفس الوقت داك الناس شمن المؤهلات خصها تكون عندهم. اذا après avoir défini bien et éclaircir la notion et la conception d'analyse du poste, l'auteur va expliquer les liens entre l'analyse du poste,
et les autres éléments de la GRH. Donc بعد ما عرفنا l'analyse de poste، بعد ما عرفنا l'analyse de poste فين كنحتاجوها بالضبط، كنحتاجوها طبعا في الإدارة باش تعرفنا la structure organisationnelle، la structure de poste، le niveau d'autorité، responsabilité، les normes de rendement، les besoins en effectif، en quantité et en qualité. غنعرفوا les liens، الروابط اللي كتربط l'analyse des postes مع les postes آخرين اللي كاينة في les fonctions آخرين اللي كاينة في GRH، كمثال recrutement، كمثال planification، la formation، etc. إذن les objectifs globaux de l'entreprise sont scindés en ces objectifs attribués à chaque département. Donc الأهداف الكبرى ديال الشركة كتحول من أهداف صغرى أهداف نوعية اللي كتعطى كل département financier، département comptabilité، département technique، etc. Donc le profit du poste reflète les objectifs principaux. Donc le profit ديال البوست راه كيعكسنا الأهداف العامة. إذا دابا باش ربطنا l'analyse دو بوست، ربطنا l'analyse دو بوست بالأهداف وبالاستراتيجية العامة ديال الشركة. Elle détermine les tâches segmentées et répétitives qui se traduisent dans un profit. Elle détermine les tâches segmentées. كتحددنا المهام اللي مقسمة واللي كتتعاود qui se traduisent dans un profil التي تترجم في واحد الشخص معين ou des exigences de poste وحاجيات poste معين. Elle détermine le type de la technologie utilisée. تحدد لنا طبعا نوعية التقنية المستعملة، واش غادي نكتبوا في الدفتر ولا غادي نكتبوا في البيسي ولا غادي نستعملوا البروغرام كمثال لا كونطابيليتي، واش غادي يستعمل بروغرام ساج، واش غادي يستعمل بروغرام سينرجي، وشني الضروري اللي خصو شنو الامور الضروريه اللي خصو يكون عنده هو، شنو الامور الضروريه اللي خص البوست كيحتاجها etc. Et la combinaison utilisée de facteurs de production. Si on souhaite diversifier ou modifier un choix ou un profil, on utilise l'analyse de poste, outil de la planification des ressources humaines. Donc, إذا بغينا أننا نبدلو الاختيار أو نبدلو داك البروفيل داك الشخص اللي غادي يجلسنا في البوست، كنستعملو l'analyse de poste. وبالتالي حتى إذا بغينا نبدلو الاختيار ديالنا ولا نجيبو شخص آخر ولا نبقشو على بروفيل آخر، نبقشو على معطيات أخرى ونبقشو على تجارب أخرى وسلوكات أخرى، يعني شي شخص آخر، نستعمل la planification des ressources humaines. إذا la planification des ressources humaines a une relation directe avec l'analyse du poste. ميمكنش نبلانيفيو وحنا ما عندناش دي بوست ديجا ديكري، ديجا حنا عارفين بان خصنا البوست الفلاني غنحتاجوه، خصنا البوست الفلاني غادي نحتاجوه، غادي نعملوا واحد الكوموند، وبالتالي خصنا واحد جوج العناصر يكون عندهم دونك يكون عندهم ان بروفيل معينه. اذا l'analyse du poste ne sert à planifier les ressources humaines de l'entreprise. La planification des ressources humaines et l'analyse du poste aident à préciser les normes de recrutement. Et dans la planification des ressources humaines كما قلت، la planification ملي كنقولوا la planification هو التخطيط. la planification ملي كنقولوا التخطيط يعني شحال خصني ندخل الناس، فوقاش خصني ندخلهم، شنو البروفيل اللي خصو يكون فيهم، يعني شنو خصو يكون، واش خصو يكون مهندس، واش خصو يكون كونطابل، شمن شواهد، شمن سلوكات، واش عنده اللغه اكسيتيرا. داكشي كامل كنسميوه البروفيل. اذا لا planification des ressources humaines ou l'analyse des postes تساعد على تحديد les normes de recrutement، تساعد على تحديد الريكروتمون، يعني لمن خصنا نوظفو. L'évaluation de la performance d'un salarié est basée sur la description de son poste et aux objectifs fixés. Donc ملي كنقولوا l'évaluation de la performance يعني كيفاش اننا نحاولوا ما امكن اننا نيفاليو، اننا نقيموا لا بيرفورمانس ديال السيد، اننا نقيموا واحد السيد في البيرو واش بيرفورمون ولا ماشي بيرفورمون،
ملي كنقولوا بيرفورمو واش ناجح ولا ماشي ناجح، واش فعال ولا ماشي فعال، واش خدم مزيان ولا ما خدمش مزيان، واش خدم مزيان ولا ماشي خدم مزيان. خصني نمشي لاناليز دو بوست ونشوف البوست ديالو شنو كان كيتحتاج وهو شنو نعمل في داك البوست. اذا l'analyse de poste ne permet de faire l'évaluation. L'équité est un principe fondamental. À travers l'analyse du poste, on peut déterminer la valeur d'un poste. L'équité يعني العدالة، والعدالة من الأمور الأساسية في الشركة. l'équité هي اللي كتحدد لنا لا كلاسيفيكاسيون دو بوست. لا كلاسيفيكاسيون دو بوست شنو المعنى ديالها؟ أنني شكون اللي خصو يتخلص أكثر، واش الكونطابل، واش لو ديريكتور فينانسيي، واش لو ديريكتور ادمينستراتيف، واش العامل في لا كونطابيليتي، واش العامل في شركة عادية اوبيراتور، واش هادشي كامل مرتبط بالعدالة. هاد ليكيتي شكون اللي كيحددها؟ كتحددها لاناليز دو بوست، هو اللي كتحدد لي القيمه د واحد البوست معينه، يعني شحال خصني نخلص داك السيد. Grâce à l'analyse du poste, on peut déterminer le besoin en termes de la formation et de perfectionnement. عن طريق ما يسمى بالاناليز دو بوست ممكن انني نحدد بان هذا البوست فلاني غادي يحتاج ان هذا السيد اللي يكون جالس فيه غيحتاج دي فورماسيون، غيحتاج دي فورماسيون اللي هما المكملات بير فونكسيونمون اللي غادي تعاونوا على لا بلانيفيكاسيون دو كارير، اللي غادي تعاونوا انه يتحسن في الكارير ديالو. وبالتالي اذا لاحظتوا طبعا كاينه بزاف ديال العلاقات، كاينه l'analyse du poste والعلاقه ديالها مع البروفي، والعلاقه ديالها مع لي طاش ريبيتيتيف ديال شاك بروفي، عندها علاقه مع لا ديفيرسيفيكاسيون اي لا موديفيكاسيون تاع بوست، عندها علاقه مع لا بلانيفيكاسيون دي ريسورس هيومان، عندها علاقه مع ليفالياسيون دو لا بيرفورمانس، عندها علاقه مع ليكيتي، وعندها علاقه مع لا فورماسيون. اذا لا ديسكريبسيون دي بوست اي لي اكزيجونس دو بوست هذه من الامور الاساسيه. دونك لا ديسكريبسيون دو بوست، la description du poste et l'exigence du poste. Donc شنو هو الوصف ديال البوست وشنو هما لي زيكزيجونس دي بوست، الامور اللي كيحتاجها البوست. اذا l'analyse du poste devrait répondre aux éléments suivants. l'analyse du poste خصها ضروري تجاوبنا على العناصر التاليه اللي غادي طبعا نذكروها دابا. appellation du poste، شنو تسمية داك البوست. gérer les titulaires، déterminer les familles de notions. اهم حاجه شنو هي انني شنو نسمي داك البوست. كونطابل هذا تسمية بوست، انجينيور تسمية بوست. خصني نحدد لو سيرفيس الخدمه، ديفيزيون dans lequel le poste se situe. شمين خدمه، فين خدمه، الخدمه ديال لا كونطابيليتي محاسبه. لا دات الوقت، لي زوبجيكتيف دي بوست الاهداف ديال البوست، الاهداف ديال المنصب، لي بوزوان دو سوبرفيزيون الحاجيات ديال المراقبه، يعني شكون اللي غيراقبو، شكون المسؤول عليه. لي برينسيبال فونكسيون اي ريسبونسابيلتي مختلف الوظائف ومختلف المسؤوليات، يعني داك البوست شنو المهمه ديالو، شنو مختلف المهام ديالو، وشنو المسؤوليات اللي عنده، شنو المسؤوليات اللي عنده هذا البوست. هذا البوست مسؤول على ماذا؟ اذا قلنا لي برينسيبال فونكسيون اي ريسبونسابيلتي، l'expérience, les connaissances spécifiques, la formation et les aptitudes acquises. اذا خصنا نهضروا عاوت على شنو هما التجارب اللي محتاجها داك الشخص، شنو هما المعارف الخاصه اللي خصها تكون عنده، شنو هي لا فورماسيون التكوين اللي خصها تكون عنده، وشنو هي لي زابتيتود اكي، شنو هي السلوكات والامور اللي خصها تكون مكتسبه عنده. l'analyse du poste كتاكدنا على عنصر اخر اللي هو لو كونتكست دو ترافاي، او ما يسمى بالظروف ديال الخدمه. الظروف ديال الخدمه، ملي كنقولوا الظروف ديال الخدمه يعني شنو هي الامور اللي مرتبطه بلو ترافاي. اذا لا كوليكت دو لانفورماسيون نيسيسير à l'analyse du poste، لي تاش réellement accomplies، يعني لو كونتكست دو ترافاي يعني كيفاش ممكن اننا نفهموا السياق ديال الخدمه.
عن طريق ياش لي طاش غيالمون اكومبلي، لي طاش اللي ديجا تعملوا، ولا لا بيرسبسيون دي طاش، التصور ديالنا ديك المهام اللي خصها تنتج في داك اللي خصها تنجز في داك البوست، لي نورم ديكزيكسيون كيفاش خصنا ننفذوا داك الامور اللي غادي نحتاجوها في داك البوست، لي طاش ديزيري المهام اللي خصنا، لي زابتيتود دي تيتولير يعني السلوكات ديال الناس اللي غيكونوا مرتبطين بالبوست، ولي فيتور طاش يعني المهام اللي تقدر تبان مع الوقت. إذا جو ريبيت لو كونتكست دو ترافاي، لا كوليت دي لانفورماسيون نيسيسير à l'analyse du poste، يعني باش نعملوا l'analyse du poste خصها بزاف د المعلومات. من بين المعلومات اللي غتعاوننا اننا نعملوا l'analyse du poste هو داك السيد اللي ديجا في لا كونطابيليتي شنو هو لي طاش غيالمون اكومبلي، شنو هما لي طاش اللي عملها. حاجه اخرى شنو هما لي طاش اللي عملها. حاجه اخرى شنو هو التصور ديالنا على داك المهام، واش نزيدوا فيها واش نقصوا فيها، شنو هما لي نورم ديكزيكسيون، كيفاش غادي ينفذ ولا كيفاش غادي اكزيكوتي هاد لي طاش، شنو هما لي طاش اللي كنرغبوا فيها، شنو هما لي زاتيتود دي تيتولير، شنو هما السلوكات وشنو هما لي زابتيتود المعطيات، شنو هما التجارب اللي خص يكون عندك الشخص اللي في داك البوست لي تيتولير ديال البوست، وشنو هما لي فيتور بوست لي فيتور طاش. لا ميثود دو كوليكت دانفورماسيون داناليز دو بوست، اذا كيفاش كما قلنا قبيلتي كيفاش اننا كنجمعوا المعلومات على لاناليز دو بوست، كاينه خمسه الحاجات. اول حاجه لوبسيرفاسيون الملاحظه، سي لا بروميير ميثود utilisée ou il est exécuté par un externe qui assure l'objectivité des informations, mais en cas d'un travail intellectuel ou intangible reste une méthode moins efficace. اذا الملاحظه هي اول طريقه تستعمل، حيث il est exécuté par un externe، حيث يتم تنفيذها من طرف شخص آخر خارج الشركة، كيجي يراقبك، كيجي يراقب لكي يصف البوست، هذا البوست هذا شنو كيتحتاج، كيشوفك كيفاش كتخدم وكيقول بأن هذا البوست هذا كيحتاج هذا، داك السيد اللي في المخبزة خصو يعمل عن طريق ايش؟ عن طريق الملاحظة ديالو. ولكن هذه كتكون اقل فعاليه اذا كان لو ترافاي انتيليكتويل فكري ما يفهمكش كيفاش كتعملها، ولا انطونجيبل ما كيتشافش، شي حاجه سيرفيس، شي حاجه فيها الحداقه، شي حاجه فيها الفكر، شي حاجه فيها ليسبري، ماشي شي حاجه باينه كيشبر الحاجه ويعملها كاينه شي امور مرتبطه بالاسبري، كاينه شي حاجه مرتبطه بالانتيليجونس، وبالتالي لوبسيرفاسيون كتبقى في حد ذاتها ناقصه، لان كاينه دي طرافو انتيليكتويل واخا تعيا ما تشوف فيه ما تعرفوش كيفاش كيخدم، لانه كيقيل يكتب كيقيل يسطر ما كتعرفوش شنو كيعمل بالضبط. جوج l'entropie avec le titulaire, elle favorise les interactions entre le titulaire du poste et son superviseur à travers des séries de questions relatives aux tâches. Donc غتلاحظوا بان لونتروفي افيك لو تيتولير هو اللقاء اللي كيكون ما بين داك الشخص اللي في البوست والمراقب ديالو. المراقب ديالو كيطرح عليه اسئله باش كيعرف داك البوست شنو كيحتاج، واش نعملوا لك الفورماسيون، واش نعملوا لك. ولكن واحد الحاجه هو الاغلبيه هاد الامور هذه كتكون سوبجيكتيف، كتكون ذاتيه، يعني الاغلبيه داك السيد اللي غادي يطرح عليه الاسئله غيبدا ينفخ لك في لي طاش اللي كيعملها، يعني غيزيد لك فيهم، وبالتالي الامور كتكون في لونتروفي افيك لو تيتولير الامور كتكون سوبجيكتيف اكثر، كتكون ذاتيه وما كتكونش موضوعيه، ما كتكونش معقوله. Elle dépend du rapport du titulaire avec le superviseur. هادشي كامل المعطيات اللي غتعطى كامل كترتبط بالعلاقه ديالهم بيناتهم، واش علاقه مزيانه، واش ظريفين مع بعضياتهم، واش لان الاسئله اللي كيطرحوا اما غادي يزيد فيهم اما غادي ينقص اما اكسيتير، وبالتالي طبعا الامور طبعا ما كتكونش مزيانه 100%. ديسكيزيون دو جروب، حوار في الجروب. encourage les intervenants ou les interventions mais les informations recueillies sont souvent générales. اذا لاحظتوا طبعا ملي كنجمعوا طبعا الناس كاملين وكيهضروا على البوست ديالهم، الاغلبيه ما يهضرش اون ديتاي على البوست ديالو، غيكونوا فقط معلومات عامه، ولكن معلومات عامه صالحه ولكن ماشي افيكاس بالنسبه لنا.
لي كيسيونير او ما يسمى بالاستمارات اللي كيعمروها طبعا داك الناس ديال البوست. في بارتي de l'auto-évaluation la plus utilisée et la moins coûteuse وطبعا كتكون سوبجيكتيف. ما تنساوش بان الكيسيونير اللي كيعمرو هو داك الشخص اللي قلنا خدام في داك البوست، يعني غيعمر لك طبعا المهام ديالو، غادي يعمر لك بان راه ديجا كيعمل وماشي ضروري ان داك الشيء كامل اللي قال لك راه هو بصح، يعني ماشي ضروري انه كيعمل داك الشيء كامل. بالنسبه لنا طبعا هضرنا على l'analyse du poste، هضرنا على l'analyse du poste التعريف ديالها. قلنا c'est un processus permettant de décrire les divers composants d'un poste. قلنا شنو كيعاوننا nous aide à déterminer les tâches, les responsabilités et le contexte du travail, nous aide à savoir les aptitudes et la connaissance et le comportement requis du titulaire ou le profil du titulaire. Donc l'analyse du poste قلنا كيعاوننا اننا نحددوا la structure organisationnelle، اننا نحددوا la structure du poste، اننا نحددوا le niveau d'autorité، نحددوا le domaine de responsabilité، نحددوا les normes de rendement، نحددوا les besoins en effectif. من بعد هضرنا بان l'analyse du poste عندها علاقه كبيره مع les autres postes ديال جي ار اش، les éléments ديال جي ار اش. من les éléments ديال جي ار اش اللي هضرنا عليهم هي la planification، هي la formation، هي le recrutement، هي l'évaluation de la performance، هي طبعا قلنا la formation. بزاف ديال العناصر ديال لا جي ار اش اخرى كتدخل مع هاد l'analyse du poste. هضرنا على la description du poste et les exigences du poste، هضرنا على l'appellation de poste، يعني شنو الاسم ديال البوست، هضرنا على شنو هي السيرفيس اللي كيقوم بها، هضرنا على لا دات ديالها، هضرنا على لي زوبجيكتيف دو بوست، هضرنا على لي بوزوان دو سوبرفيزيون، les principales fonctions de responsabilité، l'expérience et la connaissance spécifique. وطبعا من بعد هضرنا على شنو هما الطرق باش نجيبوا هاد المعلومات ديال البوست شنو كيحتاج واكسيتيرا شنو فيه. قلنا الملاحظه اللي كيقوم بها une personne externe، l'observation، l'entrevue avec le titulaire، اللقاء مع لو تيتولير، اللقاء داك السيد اللي ذاك البوست ولو سوبرفيزور ديالو، يعني الشيف ديالو اللي كيراقبو. هضرنا على ديسكوزيون دو جروب اللي كيعطينا معلومات فقط عامه. هضرنا على لي نوت بريز بار لو تيتولير دو بوست، يعني داك النويطات اللي كيكتبها طبعا التيتولير دو بوست، داك السيد اللي جالس في البوست ديالي كيحتاج وشنو خصو الاغلبيه كتكون حتى هي سوبجيكتيف. لي كيسيونير او ما يسمى بالاستمارات اللي كيعمرها طبعا اللي كيعمرها لو تيتولير دو بوست ولا داك الشخص اللي خدام لو ريكروتور، كتكون الاغلبيه ديالها قلنا حتى هي سوبجيكتيف. نتمنى ان شاء الله هاد ليكسبليكاسيون يكون فهمكم بالتدقيق l'analyse du poste comme étant un élément très important de la GRH. l'analyse du poste هي واحد اداه جد مهمه في تحديد النجاعه والفعاليه ديال لي بوست ديال الشركه كامله. هي عنصر فعال ومكون اساسي من مكونات ومهام لا ديريكسيون دي ريسورس هيومان. نتمنى ان هاد ليكسبليكاسيون تكون نالت الاعجاب ديالكم. نسالكم دعاء. Je vous espère une bonne continuation, un bon travail, une excellente carrière dans l'économie et dans la gestion et la comptabilité.